طيب، شلونك اللهم حبيبي؟ صل على محمد وال محمد. شلون بارك الله عافيتك؟ فيك شيخنا أنت المحترم. الله يوفقك. شرفتنا والله. جزاك الله خير. جزاك الله الف خير. هذا البيت ايش كم نفر رمضان راح يشتري وياه؟ هسه اللي راح يشتري اربع نفرات. وخرسان. وابوهم وامهم، ابوهم سجين طبعا، حادث دهس خطيه، دهس له اربعة وما يقدر يدفع الديات مالتهم والان بالسجن. الزوجة موجوده، هي الزوجة والاطفال راح يبقون اربعة طبعا، واحدة عمرها 17 سنة خرسه، واحد عمره 9 سنوات مريض صرع، واحدة 6 سنوات خرسه كذلك، والاخيرة 4 سنوات خرسه كذلك. وهذا كلهم البيت خذ- كلهم. خذ شوف طب- طب. لا، هذا البيت. جزاك الله خير يا شيخ عبد الله. هذا شو هناك باباتي حتى ما هذا البيت، بسم الله توكلنا على الله. واذا ال7 ملايين، جزاك الله خير. الله يوفقك، هذه. جزاك الله خير، والله يستر عليك وعلى اهل الخير ويشفيهم شر ابن ادم ويحفظ عوائلهم. شوف طبعا كاش. لا، الحمد لله، خير من الله، خوش بيت والله. هاي بجهودك شيخ عبد الله الطيب. بارك فيك شيخنا. إيه، الحمد لله والشكر، إيه، والله خطيه ذولا. وهسه راح نتصل بالعائلة ان شاء الله، راح يجون يتكاتب وياهم الشيخ. سبعة من يم الشيخ وراح اكملهن من يمي 3 3. ملايين. إيه، البيت راح ب10. اكملهن من يمي 3. لان احنا عندنا بيت نريد نشتري بالبصرة. هذا كله سيراميك. والشيخ هسه قالوا جيبوا كفلاء، خوش ترتيب اجراءك حلو. إن شاء الله. حتى البيت ما ينباع. جزاك الله خير الجزاء يا شيخ عبد الله. كذلك هاي الغرفة. زين. هاي اخوي، رحم الله والديك شيخ عبد الله. نسأل الله يوفقك. الله يوفقك، هو حسبه ب10 مو؟ اي. إيه، لأن 7، جزاك الله خير. هاي 7 و3. إيه. والله عن طريق اهل الخير، عن زين كاش. الله جزاهم الله خير. الله يحفظهم. ان شاء الله راح نشتري والله الاسبوع الجاي بيت في البصرة. هذه العملية اذا تمت ودائما تشتغلون بيها إن شاء الله. صدق إن شاء ما الله يبقى مستمر. واحد، ما يبقى إن واحد شاء الله إيجار. مستمر إن شاء الله. قوة الله عز وجل. الله يحفظك شيخ. بارك الله بك. والله طيب شرفنا. الحبيب. عيوني عيوني.